صباح الخير. واحد السخانة راه عندنا، راقدة ونكتر من شعري نكتر. هادي شحال شابة، شحال شابة هادي اللي فيها العين، تهبل. نخلي الدروبة اللي normal، ندخل الدروبة اللي فيهم الذهب. هادي شانيل ثاني شابة. هادي شوفوا ثاني شباب، هذا يهبل. استنى ندير له screenshot باش نزيفط راجلي يشريه. ها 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 ها. صباح الخير البنات، كي صبحتوا؟ نشوفوا كاش كاين ذهب، واش كاين ذهب. شوف هذاك النونو شحال شباب. هذه léopard. الناس راها راقده يبان لي. هذا ما نبغيهش، هذا تاع عجوزتي. هذا style تاع عجوزتي. هذه تاني شابة، هذه اللي فيها العين في الوسط تاني شابة. في خاطري حاجة ذهب، راها في خاطري. هما هادو الناس اللي يعشقوا في الذهب وال diamant والبيض، انا ما عنديش علاقة معاه. واجب هذه شابة. هذا تاني شباب، بس ما يجيني فضة ما نقدرش نعلقها، مانيش عارفة علاش. البنات ديروا j'aime اني برا. هذه صحة، هذه خرجت، كان عندي كيما هذه راه عاد عندي في الدار، هذه جديدة خرجت des pierres كيما اللي عندي انا، شابة. يا ويلي شحال شابة هذه، تهبل تهبل تهبل. على بالكم في الكاميرا ماشي يبان لكم، في الكاميرا ماشي يبان، ماشي يبان في الكاميرا، مش كيما اللي تشوفي face à face. واحد السخانة، واحد السخانة، عيني غفا. واحد السخانة راها يا جماعة. نديكم معايا تنحرقوا شوية، نديكم معايا. مازال ما مشيتش للصالة، كنت في ال magasin. دوكا انا كيما تنتبع غير الظل. شوفوا قط ما راهش برا في السمش. شوفوا هنايا كراتيسا دايرين promotion، بعد نجي نشري. اي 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 سخانه. في خاطري سلطة باردة، غير سلطة. حتى نشوفها في اليوتيوب. سلام. سلام، كي واش راكي ça va؟ مليحة؟ كي غاية؟ لاباس؟ الحمد لله، والله انت كي غاية؟ الحمد لله، سوال عليك. الحمد الحمد لله، لله. مشرفة. نبوسك تعمراني امي معاك. نعم، متشرفة. زيدو زيدو. متشرفة. يسلمك الله. يعطيك الصحة، مرحبا بكم، سلامة. يا لي تبعي، يا لي تبعي، متى عليكم؟ أنا ماشي نقول لكم فرقت زوج مرا وراجل ودخلت بيه وسطهم، راني نهضر معاكم ندخل معاك و l'espace بيناتهم. شنو نقول لكم البنات، اليوم فرقتهم مرا وراجل، كي طاحت عيني في عيني عرفتني. هيا جزائريه، شتي؟ تحية كبيرة لكم يا جماعه، موت عليكم. هاي سخانه، واش راكي لابسه؟ راني لابسه روبه. ها ايوا تخيلوا دروك راني لابسه غاية وجيت تلقاني fan لابسه كيما هكا، كيفاش يكون احساسي؟ وقح صح ولا لا؟ كيما راني معاكم نتلاقاو les fans تاعي، كما قال لك والخوف الخوف من ربي وصاي، صح ولا ماشي صح؟ Günaydın Bakırköy. نموت عليها انا، ماشي لا نموت عليها، انا غادي نستعمرها. حليت حانوتي تاع القش فيها، وليت سكنت فيها، زدت حانوت، زدت صالون فيها، ودروك راني ماشي نحل حاجة واحدة اخرى غير قدام الصالون. Teşekkür ederim. آي. قال راني شايفك في كاش بلاصه، راك شايفني في قطي تاع الراجل. Teşekkür ederim. Benim salon aşağıda. Teşekkür ederim. كي يشوفوا العربيات يجيو يجريو باش يقنعوهم، يديروا لهم لازر ويديروا لهم مانيش عارفه واسم. طلع صالوني لتحت قال لي عقلتك، pardon معليش من عقلتني سلامات. جماعة شوفوا شوفوا الغاشي، شوفوا شوفوا الغاشي، غاشي غاشي غير في الظل. جماعة ديروا لنا j'aime، صح ولا ماشي صح؟ كارولين شوما merci beaucoup الحب، موت عليك. شوفوا راحوا كحلو كحلو، نتوما تاني كحلو كحلو. انا ماشي، شوفوا les robes de soir شحال شابين. Günaydın günaydın. نبعث لك les modèles تشوفي الذهب، ما خصنيش نشوف، خصني نشري، خاطري نشري. تكون عندي هكا شوية الطاقة تاعي عيانه، نبغي نشري الذهب، نبغي نعلقه وهو يعطيني واحد الطاقة الايجابية ما تامنوش عقلكم. ما نقدرش نتمشى يديا خاويين ولا حاجة ما كايناش في صدري تاع الذهب، نحس روحي عندي طاقة سلبية. هادو ليهم مرايا راه تشوف لهم، شفتوا قبل تزوج مراة وراجل تشوف لهم. هذا مسكين الله يهديه مسكين. ايوا هذه هي يا جماعة، ديروا لنا الجماعة الكبيدات. سخانه يا ويلي، واحدة سخانه كذا سخانه. Teşekkür ederim. 10 saniye en azından anketini yapsam olur mu? قلت لكم بالليل اقسم بالله العظيم راقده وهكا من ودني اي قطر له. Teşekkür ederim teşekkür ederim diyorum. خليني باش نكرههم، surtout كي يخربوا فيا نكرههم، بقاو يكذبوا على الناس. البارح قالت لي كي معمره عين، قلت لها قولي لي حاجة ما نعرفهاش، العين راه علينا كاع. نكرههم هادو اللي يحبسوا في الطريق يبقاو يلعبوا هذه يشوفوا لك، نكرههم. Allah. نبغيهم. العوينة تشوفوا بصح على بالكم شوية عوين chalumeau، عوين فيه ال chalumeau. ما قديتش. السلام عليكم. وعليكم السلام. Ça va شوية. Serç abi ilaç masasında onlar kampanya yaptı. Buyurun. هاودي كاع الغشيرة داير campanya واش غنتا. الله يبارك فين هاد البلاصة؟ Bakırköy يا عمري. ها Bakırköy وين حالة انا حانوتي، وين حالة الصالون تاعي في Bakırköy. في بركك يا عمري. في خاطري حاجة تاع ذهب يا جماعة، خاطري حاجة تاع ذهب. قولوا لأحمد يشري لك كاش حاجة، قولوا لأحمد يشري لك كاش حاجة، معليش حتى تكون صغيرة. في خاطري يا رجل. Très coquette. Merci beaucoup, ma chérie. Très coquette. Thank you. أختي سندس الغالية، ربي يخليها. Merci beaucoup عمري. نوع stick اللي تستعمليه، نوع stick اللي نستعمله، stick تاع واش؟ تاع koltuk altı. عطينا واش لابسه. Merhaba, hoş bulduk. Marmara. Ay. نقرب نوصل نشوفوا واش راه يدير. تولقى يا بي. اي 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 الشمس، ماني نشوفش كاع واش ماكم تكتبوا. ديروا j'aime يا جماعة. ديروا like. J'aime please j'aime. مانيش نشوف كاع راكم تكتبوا. السمش السمش بزاف. شوف راكم جيتو معايا في الطريق، نقول راني لابسه هكذا، شتو كاش واحد هكا ديرونجاني ولا لحقني ولا تبعني ولا قلقني ولا قال حاجة ماشي مليحة، ما كانش. غير نتوما لا راكم معايا. هاي الحمد لله. غير نتوما شوفوا كيفاش راني، غير نتوما. اليوم نشري climatiseur. Günaydın, hoş geldiniz. Hissetmedim ben geldim, değil mi? Diyorum sesi, bir ses var da. Bir hırsız gelecek, çıkacak, haberin olmayacak. Olacak mı? Bana şarkı yapma, canına yaptım. Nasıl? Aa, pardon. 10 dakika kapatacağım. Annemle birlikte geldiler yolda. Bugün tek yürümeyeyim. 3000 kişi birlikte geldik. Ay. عندك صالون تاع ما فهمتكش. دايما فارغ. نعم، عندي rendez-vous يا l'après-midi، عندي rendez-vous عند 4، عند 5. روحي les stories تشوفي كل يوم. شكون اللي يجي coiffer الصباح؟ شكون انت كي تمشي للكوافير الصباح في القايله تمشي تكوافي؟ كاع يجيو العشيه، اللي تجي تصبغ، اللي تجي دير، كاع هما يجيو العشيه. بلاش retard وثاني نحل retard. ما كتشوفي راني جاية عند الوحده، ما كان والو الصباح. نبلعو retard 12، 1، 2، على حساب فوق نكملو لهم. والبارح بلعنا عند 3. علاش نتوما في الجزائر صالوناتكم الصباح يكونوا توت تاع الغاشي؟ مشتي باش نمشي نسمخ شعري شوية. سمخ شعري. لكم والله فطار اللي بدي السشوار خدام. شنو تقول؟ يا ويلي يا ويلي يا ويلي، كان غير نقصو خطرات كيطيحوا عليك كيطيحوا. بعد نهار اللي ربح لعنا 3 ب3 3 تاع البنات، كلشي ضفار وشفار وبيديكير وشعر صباغه، وحده فيهم extensions. ايوا اللي كانوا جايين بوحدهم، كل وحده جاية بوحدها. دوشت الصباح بصح يا ويلي بزاف. وشنو هاد الشي هذا؟ بزاف بزاف بزاف، حتى الضو ما نقديش الصباح، سخانه. عييت والله. لحم الخنزير راكم تاكلوه ولا لا؟ خليناه لك، حنا شبعنا منه. السخانه grave. حنا من الصباح ونسات تمشي المقيل، السخانه، النار عادي يسشورو. عاودي واش معادل يا اختي؟ ما عندهاش salon de coiffure؟ مالك؟ كما قال كذبي على الميت. راني جزائرية كيفي كيفكم. صباح شكون اللي يجيك؟ بار وحده كتبدا بلاصيه بلاصة بعيدة ولا تجي الصباح وتمشي. انا الفو كان عندها cliente عند 8 تاع الصباح، بصح كان عندها ال vol عند 12 تاع موليه، كان جاي جات من انطاليا بغات تلصق الشعر، هو حللها عند 8 تاع الصباح. بصح علاش مسافرة؟ دارت شعرها و direct مشات l'aéroport ولات ساكنة في المانيا. السلام عليكم، اخوكم من اهلا وسهلا فيك. علاش ما راكيش ورينا الحانوت تاع القش؟ وريت لكم البارح وقلت لكم راني دايرة promotion، وريت لكم واش راه كاين سيكان promotion. هيا دي نخلي لك ال numéro تاع ساره وكونتاكتيها توري لك في ال privé. الا تبغي تشوفي الفيديو عاودي شوفيه، ما تبغيش عاود كلشي راني دايرة تاع promotion، القش و les sacs، اي و les sacs وكلشي. ماشي زوين. اي هذا هو غلط السنة. دوك نمشي ندير رجليا دروك قبل ما يجيو الغاشي. عاود راني مخليت لكم. قلت. قلت لكم راني درت لكم فيديو. شوفي la livraison Alger، واه بصح السكان ما يبعتوهمش، نبعث غير القش. لا ما ديريش climatiseur عمري، الصالون عندي كبير فيه 120 متر، climatiseur تاع الحيط ما تجينيش، يليق هذيك تاع les salons هذوك اللي يوقفوا على رجليهم. جدد لقيتهم ب50 مليون، قلت نشري انا ب50 مليون utiliser 3 شهور، نحوس على ال deuxième main. فهمتوا؟ الصغار هذوك رخاص، بصح قالوا لي ما يبردليش. الصالون عندي كبير واسع بزاف، ما شاء الله تبارك الرحمن. alors خاصني هذاك، قلت 50 مليون نمشي نشريها، ولا تا حاجة تاع 50 مليون ذهب ما نشريهاش، صح ولا لا؟ نمشي نشري 50 مليون climatiseur، نشوف هاد deuxième main نديرو ب20، 15. صباح النار، صباح الحب. قلت لكم نشريها maximum 15، 20، 50 بزاف عليا. ربي يبعد عليك العين، امين. Possible your phone number؟ Pourquoi؟ صحيح كل صباح الخير من وهران، تحية كبيرة لكم ناس وهران. نشري الذهب، ايه. أني جاي لترك، مرحبا بكم. أنا نخدم في الذهب، ايه هي مليح. وين في الجزائر؟ نتوما راسكم كديروا كاش سخانة راه عندكم، كاش برد واسم راه عندكم؟ Looking nice, thank you. والله لا سخانة راه. اشري صغار، لا ما تبردليش صغار، كي اللي ما درت والو، كي اللي راني دايرة هاد ال ventilateur ما تبردليش. وقلت نشري زوج صغار، ها نشري deuxième main تجيني غير كيف كيف. راني في تركيا. ازول في اللم تيزي وزو، تحية كبيرة للناس تيزي وزو. لا ما تخدمليش عمري، خاطر حانوتي واسع، ما كنتش تشوفي واسع واسع، ما تبردليش. كاع اللي قلت لهم انا بغيت صغيره، راجلي قال لي ما تبردليش، واللي سقساهم قال لهم ما يبردلهاش. هذيك هي سخانه موت، ايه سخانه. حاسين 69 درجة، ربي معاكم، سخانة تقتل. كيما هنا مليح، هما يقطع في مغنية. شتو شحال راه دير اللويزة تاع 4 دورو؟ راها من 2000 ليرة الفوق زادت. مستغانم، تحية كبيرة ناس مستغانم. نخدمو مع بعض في الذهب، يعني مخلطتها بكراك. سخانة موت تقتل. شتي القرآن غير هنا تاني، شوفي راقدة وهكا نقدر بالعرض نقدر، ما قديتش نرقد وانا نتقلب نتقلب نتقلب، حليت الطاقة، حليت الباب، حليت كلش، الهوا ما كانش. نحبك بزاف، متتبعة من بوفاريك، غنبوزينكم. محلاها الروبة نتاعك، الله يسلمك. كانت عندي في البوتيك، كنت نبيع فيها، ديت وحده ليا. اي حاجة تشوفوني لابسها عارفوا بلي راه عندي في البوتيك. شي بلاش ونص le prix تاع الذهب في تركيا خير من Alger. ماشي غير ماني عارفه شحال عندكم في الجزائر، واش نقول لك. J'aime beaucoup, moi aussi je t'adore. Kerim, nasılsın? Sana nasıl canlı alacağım, burada yapamam ki. TikTok'ta alabilirim seni. TikTok'ta gel. Nasılsın? Yengen nasıl? Çocuklar nasıl? مالك لا راه يستناك انت، راه يستناني انا امه لساني ماشي طويل. اهلين الزين، اهلين الحب. جهنم اللي تديك انتي مالك. يا قلبي قلبي يا قلبي قلبي. هاي هي سخانة ولا سخانة. هاي سندس، هاي سارة، سلم عليك من بني صاف. تحية كبيرة ناس بني صاف، توحشت بني صاف، باينة بلي راه فيها الدو تاع الغاشي. دايما شابة، يعطيك الصحة. ايوا نيشان هاني خاصني climatiseur كبيرة تجي في المحلات الكبار نيشان. هذيك خضر باها غالية اختي في الجزائر، ماشي غالية كاع كيما هكا، حسب نجيبها من الجزائر. 50 مليون، 50 مليون كريبا نشريو بها l'auto في تركيا. 50 مليون climatiseur بزاف. واش رايك في ال clinique لتقويم الاسنان في تركيا؟ يعني clinique من clinique، شوفي نتيا وين غادي تروحي. ماشي كاع الكلينيكات ملاح وماشي كاع الكلينيكات ماشي ملاح. سندس الحب بيداتي، ديروا لنا j'aime الله يرضي عليكم. دروك كل وحده تقول لي واش مرا دير، اللي في البحر تقول لي في البحر، اللي راه خدامه تقول لي خدامه، اللي قاعدة تتفرج تحت la clim تقول لي راني نتفرج. باغية نعرف انا راني هذا وين وصلت. نكمل معكم ال live ومن بعد نكتب les rendez-vous اللي راهم عندي، درتهم في ال groupe، مازال نكتبهم هنايا في l'agenda. واش من ندير من بعد ما على باليش. نشوف نعيط الراجلي، نشوف ال projet الجديد فين راه واصل وصاي. فافا فوق ربي يهديك وتحبسي تشراك الفم. قال انتي ربي يهديك تحبسي تشراك الفم، انا تاني ربي يهديني. انتي فوق ربي يهديك باش تبلعي فمك وتديها غير في سوق راسك. فوق ربي يهديك، سقسي راسك نفس الجواب. انايا تاني يكون عندي نفس الجواب. عارف حيدرة عاصمة، وشكون اللي ما يعرفش حيدرة؟ ميرسي زين اللي جاوبتيني، حفظك avec plaisir نونا. I love you, I love you too. Bugün bir şey var mı? Rota istemek gelecek bir tane benim müşterim. Tamam. Haber ver. Tamam. Bilmiyorum. Bu ara sevmiyorlar beni. Geleceğim ben biraz. Tamam. اسم clinique شابة تاع أمراض العين في تركيا. ال clinique. كاين médecine مليحه، بصح دوكا انايا نقول لك السبيطار في كل بلاصة راه فيه طبيب مليح وطبيب ماشي مليح. انايا نخدم مع الطبة، ما نخدمش مع la clinique. شحال من خطره تجيو عندي الواتساب ولا تجيو عند ساره، عطينا اسم la clinique. انا الطبيب تاعي يخدم بثلاثة تاع la clinique، نمشي نعطيك ثلاثة تاع la clinique ويعطيك واحد كاش ما تصرالك فيه وما يعطيوكش الطبيب تاعي. انا واسم غادي تدعي عليا انا. ما تحوسوش نتوما، ما تبغيوش تجيو على طريقتي باش ما نوريلكمش الطبيب. alors انايا دبر راسكم، روحوا ما تسقسيونيش على la clinique. راه تركيا طويلة وعريضه، ما نقدر نتحمل حتى مسؤولية حتى وحده، حتى مسؤولية حتى وحده. راه كاينه اسطنبول كبيره. باغية اسم la clinique، روحي la clinique اللي تبغي. انا الطبيب تاعي اللي خدمني ودار لي الشفط يخدم ثلاثة مع les cliniques، كيما نقولوا كارلي la salle تاع l'opération. alors اليوم الا لقى هاد السبيطار complet ويمشي للسبيطار الزوج، الا مشى هذاك السبيطار الزوج تاني complet، يمشي للسبيطار الثالث. عنده ثلاثة تاع سبيطارات يخدم معاهم، فهمتوا؟ الا كان ال client تاعو، الا كان ال client تاع السبيطار يعطيوه له هو ثاني. وين هذاك السبيطار la cliente يمشي يخدم لهم العملية تما. ما نقدرش نقول كي la clinique، انا نخدم مع الطبيب. شكون اللي يهمك؟ يهمك الطبيب ولا يهمك la clinique؟ la clinique قادر يكونوا كاع الطبا les professionnels complets، قادر مع 7 تاع العشية يجيب لك سبيطار الطبيب من برا ويدير لك l'opération. انا نخدم مع الطبيب. غدوه مغدوه تصرى لك حاجه، غدوه مغدوه كاش ما تصرى، au moins تجي déclarer، عاود نديك عند الطبيب. نديكي عند la clinique يقول لك الطبيب اللي خدمها ما راهش هنا، صاي سافر، ما كانش، مانيش عارفه واسم نتحمل المسؤولية تاعك. انايا خطرات نتوما تلعبوها قافزين، ساندس خاصني دري تاع ديك la clinique. اختي راه عريضه، روحي اي clinique بغيتي تمشي روحي. انا نخدم مع الطبيب يا عباد الله، نخدم مع الطبيب. اللي تبغي تجي انا نديها وانا نرفد لها rendez-vous، مرحبا بها. اللي تبغي تمشي وغدوه كاش تصرى لها تقول لك سندس زيفطتني واش صرالي، ما نتحملش مسؤوليتك. هذه حياة ولا موت. كاين اللي ماتوا غير بال كيعيطوا لها. ها هو داك هو المنار الله يرحمه ويوسع عليه، مات غير كيعيطوا له ب l'anesthésie. نتحملش مسؤوليتك، نتحمل مسؤوليتك عن الطبيب تاعي. ديت له الالاف تاع النساء، مازال ما صرات يصراو بالك كاش اخطاء صغيره، بصح تاع حاجة كبيرة مازال الحمد لله. مازال اختي دارت عنده، انا درت عنده، صحاباتي l'intimes داروا عنده، les fans تاوعي شحال من وحده دارت عنده. غدوه كي تصرا كاش حاجة ولا تلقى كاش حاجة ولا يكون عندها عادة النفخ ولا كاش خطا صغير، عاود ردها عنده. ماشي انا نعطيك la clinique تمشي تلعبيها قابزه بوحدك وتمشي لعنده، تمشي عند la clinique يعطيوك الطبيب ماشي الطبيب تاعي. انا وعلاش نتحمل مسؤوليتك؟ سندس قالت لي عجبوا بيا وداروا لي. درك راه ولا التجارة في اي clinique، راه كاينه التجارة في اي clinique. نتحداكم والله ما تعرفي انتيا en personne. شوفوا غير انايا مع الطبيب تاعي كي نمشي انا وكي نزيفطها بوحدها، والله العلي العظيم الا فرق كبير. والله العظيم كي نمشي يا سندس هانم، سندس هانم، سندس هانم، سندس هانم، ما القهوه، تشربوا شاي، قهوه، ندير لكم كاش حاجه، يرحبوا بهم. نزيفطهم وحدي يشكيو ليها، ما رحبوش بينا، ما على بالهمش كاع بينا، السلام وما ردوهمش علينا. ها نفس الطبيب، نفس الطبيب، الطبيب تاعي كي نكون انا وتمشي بوحدك ماشي كيف كيف. وهذه ماشي زفت وحده ولا شحال من خطره نعطيهم غير l'adresse ونرفد لهم rendez-vous نقول لهم روحوا راهم يستناوكم. تقولي نهار الاول كي مشيتي معايا هاشا داروا لنا، نهار الزواج ما رحبوش بينا كيما اللي كنتي نتيا، روحي معانا. الحق يقال انا ما نكذبش عليكم، بصح كاين اللي تبغي عطيني la clinique، عطيني la clinique. اختي راكي شايفتني انايا درت l'opération ما صرا لي والو. راني مخلطه الدعوة، مابقاش نهضر، خاطر déjà السخانه راها. سلامتك الله يسلمك. صح ولا لا؟ كاين اللي ما تبغيش، تبغي دير بوحدها وتمشي بوحدها. هادي ما رانيش ماشي نزفتك تمشي تشري القش ولا كاش ما تصرى لك تجي على ذنوبي انايا. انا ما خصنيش هذيك اللي صرا كندا، هي انا مازال ما نسيتهاش، ماشي انا اللي ديتها وماشي بصح مازال ما نسيتهاش، نكذب عليكم والله لا مازال ما نسيتهاش وما ننساهاش، وان شاء الله ربي يرحمها ودائما ندعي لها. هاد الاخطاء الطبية راها. بكري كان الاتراك، كي كان ما كانش بزاف، كي كان ملونسين ما كانش كيما كاع كيما هكا. دروك تلقاياه سوري طبيب، عراقي طبيب، راه كاين واحد يدير الفيلر والبوتوكس كاع وجهك ب 50 دولار. حتى الماء وكان يدخلوا لك ما يجيش 50 دولار. شحال ما لاجئين هادو راهم يديروا الفيلر والبوتوكس ب 50 دولار كاع ال visage تاعك، 50 دولار. تخيلي شحال من injection في انتيا. كاين اللي يبغيو الرخا يحسبوها قافزين. ايه وحدك سندس، والله لا قران غير راني هادو صح كما قال لك انايا نوري لهم واه، بصح يكونوا معايا، يكونوا بوحدهم، والله ما كيف كيف. وهاد الصوالح ماشي حاجة تاع صابون ولا شامبوان ولا cosmétique ولا قش ولا كاش حاجة باش واحد يمشي بوحده. ما تخافيش، حتى ما يخرج لاش على ما غاديش يموت. بصح انايا l'anesthésie يمشي يضربها لك اختي، راه واعره. كاين اللي يكمل كيف، كاين اللي عندها l'allergique، كاين اللي يكون نهار من قبل يوم كان يكون شارب شراب، كاين اللي يكمي دخان بزاف. كاين هاد الصوالح الا ما سقساوكش وما عرفوهم لكش، كاين اللي كاع ما يسقسيوكش، يضربوا لك la dose هذيك تاع l'anesthésie هي من رقاد لرقاد، ما يعرفوش كاع. شتي كاين انا سقساوني حتى بابا باش مات، اي عملية درتها، اي حاجه. انا نقول هذا علاش ما كنتش نعرف، نقول واش دخلها با انا باش مات. نبقى كنتقلق على خاطر تسقسيني واحد 40 سؤال، الا فيا مرض، نكمي ما نكميش، اخر مرة فوق جاتني العاده، اخر مرة فوق كحيت، جاتني الكورونا ولا ما جاتنيش، الا جاتني جاتني شحال، ضربه ال vaccin ولا ما ضرباش، ما مريضه ولا ما فيهاش مرض، الا مرض واسمه هو المرض، با ميت حي ولا ميت، الا مات باش مات، عندنا par exemple مرض وراثي ولا ما عندناش، واسم تاني. بزاف اسئله، شوفي بزاف اسئله. اخر مرة ما هو الدواء التالي اللي شربتيه؟ شوفي انا كنت نحسبهم حاجة تافهين، نقول هذا زعما واسم، بصح بقيت نشوف كل واحد على حساب ال corps تاعه يعطيوه l'anesthésie، كل واحد على حساب ال corps تاعه يعطيوه l'anesthésie. كاين اللي والله العظيم كاين اللي مشيت معاهم ماشي دقيقه. مرحبا. Merhabalar. Ne yapıyorsunuz? İyiyim, sağ ol. Siz? Nasılsınız? Teşekkür ederim. İyiyim, sıcak. Çok sıcak. Fön yapacaksınız sadece. Ben dün saat sizi 4'te gördüm. dedim ama ben şimdi bir güzel boya, bir güzel bir saç bakımı Tamam. ben onu yapayım. Şimdi mi? Hı. Hemen başlayalım. Tamam, o gitti, yine 5 dakika gelecek. Hı. Tamam. Boya yapacak mısınız? Boya da yapayım. Tamam. Hı. Tamam. Fiyatlar nasıl? O size gelsin sonra size fiyat söylerler. Sen nerelisin? Cezayirli. Ne? Cezayir. Cezayir. O nereye düşüyor? Yani Fas var, Tunus var, bir Cezayir. كاين اللي ما يعرفوش الجزائر. Cezayir bilmiyor musunuz? Yok, duymuştu değilim. Tuna, Ay, siz İranlı mısınız? Biz Maraşlıyız. Türk Yok, müsünüz? Türküz. Ha, Hı. Cezayir. Sen nasıl geldin İstanbul'a böyle? Adamı ara, ben zamanımı kaybetmeyeyim. Çünkü şef kızar şimdi. Tamam, şimdi arayayım Benim hemen. şefim kızar. Tamam arayayım. دقيقة البنات، نكوبي راه باغية تصبغ. هادي normalement بدات rendez-vous اللي قلت لكم عليها عند 4، راه جات دوكا. المهم يا ويلي ما عرفتش جازتي، ما عرفتهاش. كاين بزاف اللي ما يعرفوش الجزائر، كاين بزاف. المهم نعيط للكوافير، راه خرج، دوك نعاود ندير لكم ال live. Bye bye.